طاب مساءكم أوفياءنا أينما كنتم، ومرحبا بكم معنا في هذا البرنامج الخاص والذي نواكب من خلاله فعاليات الدورة السادسة من المنتدى الأوروبي والعربي للشباب. مدينة فاس احتضنت هذا الحدث ونحن بدورنا نواكب وإياكم فعالياته ضمن هذه الحلقة. فرجة ممتعة. مملكتنا المغربية الحبيبة بمؤسساتها الحكومية وسواعد شبابها تؤكد مرة أخرى على دورها الريادي على الصعيدين الإقليمي والدولي في تنظيم واحتضان كبريات المحافل. سياق هذا القول انعقاد الدورة السادسة للمنتدى العربي الأوروبي للشباب. هذا الحدث الدولي البارز سهل على تنظيمه كل من وزارة الشباب والرياضة المغربية، جامعة الدول العربية، مجلس أوروبا، وبتعاون مع عدة هيئات ومنظمات رسمية ومدنية دولية. اليوم في اللقاء التحضيري للمنتدى الأورو العربي للشباب اللي غتعرفوا مدينة فاس في أواخر أبريل القادم إن شاء الله، تحت شعار معا من أجل تخطي خطاب الكراهية والتطرف. تم اختيار المغرب لاحتضان هذا المنتدى، وذلك نظرا لكون المغرب هذه السنة هذه هو عاصمة الشباب العربي، وكذلك في 2016 و 2017 هو عاصمة شباب منظمة التعاون الإسلامي. والمغرب طبعا أصبح يعتبر رائد في المنطقة العربية وفي أفريقيا من حيث السياسات الموجهة للشباب، حيث أنه البلاد الوحيدة في المنطقة اللي كتوفر على استراتيجية مندمجة للشباب. قبل الخوض في تفاصيل مجريات هذا المنتدى، رافقنا المنظمين له إبان فترة التحضيرات القبلية والتي قادتنا وإياهم إلى مدينة فاس ومرافقها وبعدها إفران، وتحديدا جامعة الأخوين، حيث ستشهد فضاءات هاتين المدينتين انعقاد فعاليات المنتدى العربي الأوروبي للشباب في دورة سادسة حبلى بالأنشطة والفقرات. هذا الاجتماع التنسيقي للمنتدى العربي الأوروبي في ظل هذه التحديات التي واجهها شبابنا العربي من تطرف وكراهية وبطالة وغيرها من المشاكل، أيقنت الجامعة العربية بدور الشباب لوضع خطة استراتيجية كاملة للتصدي لهذه التحديات بإقامة المنتديات والمؤتمرات وغيرها. تم الاتفاق مع الاتحاد الأوروبي، حيكون هذا المنتدى حلقة وصل قوية ما بين الشاب العربي والشاب الأوروبي. Je suis très content et très honoré d'être ici à Fès pour préparer avec le ministère de la Jeunesse et des Sports et avec nos partenaires de la Ligue arabe le 6e forum arabo-européen avec les jeunes sur le thème de la prévention et de la lutte contre la haine et l'extrémisme. Donc c'est un forum qui aura lieu au mois d'avril, où nous voulons que les jeunes arabes et les jeunes européens s'associent et travaillent ensemble pour produire des alternatives au discours de haine et à l'extrémisme. المجهودات المضنية التي بذلها المنظمون في تهيئ لانعقاد المنتدى تكللت بالنجاح، وها نحن الآن نعيش أجواء الافتتاح الرسمي لفعالياته بمدينة فاس، والتي امتدت من 24 إلى 29 من أبريل المنصرم تحت شعار معا من أجل تخطي الكراهية والتطرف. اختارينا احنا بدورنا كوزارة ديال الشباب والرياضة المغربية مدينة فاس نظرا للبعد ديالها التاريخي. يعني مدينة فاس اللي معروفة مدينة ديال 12 القرن ديال الحضارة، مدينة اللي كانت هي واحد المكان ديال التلاقح ما بين عدة ثقافات من
الثقافة الأمازيغية، الثقافة العربية اللي قدمت من الشرق، كذلك ديانة الإسلام اللي قدمت من الشرق واللي رحبوا بها المغاربة كديانة ديال التسامح وديال الوسطية. كذلك مدينة فاس اللي احتضنت الموريسكيين، اللي احتضنت اليهود المغاربة، واللي احتضنت عدة ديانات السماوية وتعايشوا في سلم وسلام لعدة قرون، والحمد لله مازال هذا الوضع قائم إلى الآن. لذلك كان اختيار فاس على وديت هذا العمق ديالها، هذا البعد ديالها التاريخي، وكذلك لأن الموضوع ديال المنتدى هو لا لخطاب الكراهية وللتطرف العنيف. تميز حفل الافتتاح الرسمي بكلمات الجهات المنظمة للمنتدى، وهم وزارة الشباب والرياضة، جامعة الدول العربية، ومجلس أوروبا. أردفتها كلمات أخرى تلاها ممثلو الهيئات والمنظمات من شركاء المنتدى، وهم منتدى الشباب الأوروبي، اللجنة الوطنية لحركة لا لخطاب الكراهية بالمغرب، صندوق الأمم المتحدة للسكان، الاتحاد من أجل المتوسط، ومؤسسة أناليند لحوار الثقافات. بالنسبة لجامعة الدول العربية، هذا المنتدى يتم تنظيمه تنفيذا لقرار مجلس وزراء الشباب والرياضة العرب الذي هذا القرار اتخذ السنة الماضية في شهر مايو 2016 لتنظيم هذا المنتدى. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية أنه السنة الماضية تم إطلاق حملة من طرف مجلس وزراء الشباب العرب، حملة لا للعنف، لا للتطرف، لا للإرهاب. هذه الحملة التي طلب أو وزراء الشؤون وزراء الشباب والرياضة في المنطقة العربية طلبوا أن يتم تبنيها من طرف كل أجهزة منظمة أو الجامعة العربية، وأيضا وزارات الشباب والرياضة في الدول الأعضاء. For the Council of Europe, the 6th edition of the Arab Europe Youth Forum comes at a very timely moment in history. We are facing all over Europe populism, stigmatization, and also an increasing amount of prejudices against people in the Arab world. And we think that our activity here contributes to break down these prejudices and stereotypes, and it is also a fantastic occasion to continue 10 years of cooperation which we have already had in the past. وقد أثنى الجميع في مداخلته على فكرة المنتدى وعلى اختيار موضوع تخطي الكراهية والتطرف العنيف كتيمة محورية لفعالية سادس دورات هذه التظاهرة التي جمعت مختلف الشباب والشابات من المنطقتين العربية والأوروبية لتناول هذه القضية. بصفتي ممثلة اللجنة الوطنية لحركة لا لخطاب الكراهية بالمغرب، نحن نشارك اليوم كشريك مدني في هذه الدورة السادسة من المنتدى الأورو عربي للشباب. وهذه الدورة خصوصا أنها تحمل شعار معا لتخطي خطاب الكراهية والتطرف، يعني هي تتزاوج مع الأهداف والمحاور التي نشتغل عليها كحركة. نحن اليوم في المنتدى خصوصا بمشاركة شباب من 40 دولة سنساهم أو سنحث على تشجيع الشباب من هذه المناطق العربية والأوروبية على بطبيعة الحال الحوار وعلى نبذ خطاب التطرف والكراهية. المنتدى العربي الأوروبي للشباب التي كانت له خصوصية متميزة سواء في تناول الموضوع أو في طبيعة المشاركين أو في طبيعة كذلك نوعية الحضور. الدورة السادسة للمنتدى العربي الأوروبي للشباب شكلت موعدا هاما للنقاش والتواصل الشبابي حيال قضية الكراهية والتطرف العنيف لما يكتسيه هذا الموضوع من طابع الراهنية والأهمية، حيث حج إلى المغرب أزيد من 90 شابا وشابة يمثلون مؤسسات حكومية وهيئات مدنية من المغرب وأوروبا ومن باقي الأقطار العربية، إيمانا منهم بأهمية دور الشباب في الحد من تفاقم ظاهرة التطرف والكراهية. المقترحات اللي جات بها الوزارة ديال الشباب والرياضة المغربية تم التداول فيها ومناقشتها
مع كل من جامعة الدول العربية ومجلس أوروبا في اجتماعين، واحد كان في بودابست والثاني كان هنا في مدينة فاس، اللي كان اجتماع تحضيري كان لمدة 3 أيام. طبعا هاد لابروش، هذه المقاربة هي مقاربة علمية، فهناك ندوات أن تكون دي بانلز اللي تيجيو فيهم خبراء معروفين على المستوى الجهوي أو على المستوى الدولي من أجل تقاسم تجاربهم مع الشباب في ميادين معينة. وبعد هذا البانل تيكون هناك تدريب ميدانية مع ميسرين البرامج اللي كتسهل أن الشباب يعرفوا بعضياتهم، الشباب يتقربوا بعضياتهم. لبلوغ الأهداف المرجوة من هذا المنتدى حرص المنظمون على تنويع أنشطة فعالياته، والتي كانت حصة الأسد فيها للورشات ومجموعات العمل التي وزع عليها المشاركون الشباب، وأشرف على تقديرها شباب كانت مهمتهم تيسير العمل وتوفير الظروف الملائمة للمشاركين. الدورة هذه جمعت يعني تقريبا 28 دولة أوروبية، شباب 28 دولة أوروبية وحوالي 15 دولة عربية، وبإضافة للمشاركين المغاربة. عدد المشاركين تقريبا كان هو 90 مشارك اللي عندنا في التوتال. كما قلت مجلس أوروبا وجامعة الدول العربية. أهم المحطات اللي دازوا في هذا البرنامج هذا هو التحديات اللي عرفوها المشاركين، لأن كل واحد والثقافة من جاي، وكل واحد البيئة فين كابر، وكل واحد المشاكل اللي عنده، لأن كاينين الناس اللي كيعانيوا مثلا المشاكل ديال زعما خصوصا في هذا الموضوع ديال اللقاء اللي هو خطاب الكراهية واللي هو العنف والتطرف إلى آخره. فهناك دائما النظره الاوروبيه والنظره العربيه للشيء، لان مثلا مجلس اوروبا داخل في هذه الكومباين هذه داخل اكثر لا لخطاب الكراهيه، في حين اننا كنشوفوا هذا الشيء اللي واقع ديال التيروريزم في البلاد العربيه. دونك كاين واحد شويه ديال الاختلاف. فكيف ما قلت يعني كان فضاء التعارف وانهم يبارطاجيو ليزانفورماسيون ديالهم في هذا الموضوع هذا ويكتشفوا الدول الاخرى. الحقيقه حرصت يعني اللجنه التنظيميه ان تقوم بمجموعه من الورشات من اجل يعني بعث روح من الاعتماد على النفس وروح المبادره للشاب كيفما كانت جنسيته، يعني يدخل هذا الورش الذي سوف ينطلق بعد قليل في اطار يعني اعتماد الشاب على نفسه وروح الانخراط في المجتمع والتعايش، وايضا الابداع، وايضا ملاحظه يعني كيف تسمو. للاسف يعني او لحسن الحظ اول مره يعني نتصادف اننا بمدينه فاس. طبعا الاجواء تختلف، ولكن في اخر المطاف هي اجواء متميزه يعني تجعلنا كشباب اننا ننخرط في هذا الورش بكل يعني حب وبكل يعني عزيمه وعطاء. بعد تشكيل مجموعات العمل التي توزع عليها المشاركون الشباب، انطلقوا في أولى الورشات العملية في زيارة ميدانية لمختلف مواقع فاس بهدف اكتشاف المدينة واستخلاص مختلف المعلومات والملاحظات حول الحوار بين الثقافات وطبيعة المجتمع وساكنة المدينة ومواقفهم من مظاهر التطرف والكراهية. So our previous task was to visit Fez and with an open eye to spot instances of hate speech, and we were in diverse groups, culturally and diverse groups, and it was really interesting to discuss and share our experiences, because sometimes it is a task that is difficult even in our own context, on our own cultural context, and when you see it in a different country, you discover completely new perspectives, and it was very exciting to be with a Moroccan participant, because he could immediately reflect on our questions, and he could provide some explanations to some instances that we were not sure of. علاوة على الورشة الميدانية التي زار فيها الشباب مختلف مواقع مدينة فاس، التأمت نفس المجموعات في إطار ورشة أخرى تمحورت أشغالها حول موضوع عوامل وأسباب وتبعات خطاب الكراهية والتطرف، حيث ناقشت مجموعات العمل في إطار هذا الموضوع المفاهيم التالية: الإرهاب، التطرف، الإسلاموفوبيا، اللاجئون، الشعبوية، والتمييز الجنسي. مثل هذه المؤتمرات توجه الشباب إلى المسار الصحيح وتستغل طاقاتهم بحيث يزيد الإنتاجية مع اتخاذ القرار،
ومع ذلك مشاركة ذو المناصب في هذه البرامج أو اتخاذ النتائج الملخصة من الشباب يساعد في اتخاذ الرأي الأحسن للشباب. The workshops were very creative. I liked it that they were not just a PowerPoint presentation, but they were actually driven by the participants themselves, and they created a lot of products which I hope that each of us will be able to multiply in our own communities. بعد استعراضهم في الورشة السابقة لعوامل وأسباب وتبعات خطاب الكراهية والتطرف، تناول الشباب المشاركون في المنتدى في سياق ورشة عمل أخرى دور التعليم في التقليل من خطاب الكراهية انطلاقا من المحاور التالية: التكامل الاجتماعي، تمكين الشباب، حل النزاعات ومكافحة التطرف، الحوار الديني والسياسي والطرق البديلة للتصدي لهذه الظاهرة. الآن في هذا المنتدى موضوعنا ومحورنا هو التطرف، مكافحة التطرف ونبذ خطاب الكراهية، وجاء لأنه نحن أصلا نعيش في واقع مؤلم من الجماعات الإرهابية واستقطاب للشباب واستغلال للحاجة ولفقدان الحاجات الأساسية التي يعاني منها الشباب سواء في المنطقة العربية أو في المنطقة الأوروبية. هناك استغلال للشباب، استغلال للجهل، استغلال للحاجة لهم. فهي فرصة حتى في هذه المنتديات وفي هذا المنتدى بالذات فرصة حتى أنهم يكتشفوا ما معنى التطرف، ما معنى الإرهاب، ما معنى خطاب الكراهية، كيف لنا لماذا هو يحدث، ما هي العوامل الشد والجذب التي تؤدي إلى التطرف وإلى الكراهية. من الورشات ننتقل الآن إلى الندوات، حيث كان الشباب على موعد مع ندوة هامة حول موضوع آثار وأضرار خطاب الكراهية والتطرف، ساهم فيها بمداخلات قيمة كل من رشا فتيان سليم وهي باحثة في مكافحة التطرف العنيف، وروي جوميز عن مجلس أوروبا، ياسين البهلولي وهو باحث في السياسات العمومية بجامعة رجاء الكندية، وسمير المستشار الإقليمي المكلف بالشباب بصندوق الأمم المتحدة للسكان. Moi j'essaie de souligner le fait que le discours de haine ne doit pas être confondu avec la liberté d'expression, qui est un droit fondamental dans toute société aujourd'hui. Donc on ne peut pas censurer les discours ou les médias, que ce soit en ligne, que ce soit les médias traditionnels. Mais on se doit quand même d'éduquer les gens pour les vacciner quelque part contre les malfaits, contre les conséquences négatives du discours de haine. كما عرضنا منذ قليل نضع هذا الموضوع المهم جدا والعصري جدا، فهو موضوع اليوم، في إطار قرار مجلس الأمن 2250 والذي يتصل بموضوع الشباب والسلم والأمن. في المنطقة العربية كانت المنطقة الرائدة في مناطق العالم لتنظيم أول منتدى تشاوري مع الشباب حول هذا الموضوع، وقد عقد في شهر 12 ديسمبر الماضي في المملكة الأردنية الهاشمية، وكان تركيز على توصيات التي سترفع من ضمن تقرير الأمين العام للأمم المتحدة لمجلس الأمن حول كيفية تنفيذ هذا القرار. فبالنسبة لنا كل جهود مكافحة التطرف والدعوة للتسامح وهذه المواضيع تتصل بمقاربة شاملة لموضوع الشباب وبرمجة للشباب فعلا التمكن من مواجهتها، وليس فقط بحملة منفصلة أو نشاط منفصل صغير. المنتدى العربي الأوروبي للشباب كان أيضا فرصة ثمينة لمختلف الشركاء المؤسساتيين العرب والأوروبيين للاجتماع والتباحث فيما بينهم حول سبل التعاون المشترك لوضع ودعم استراتيجيات تهم شباب المنطقتين العربية والأوروبية. نحن من طالب بعقد هذه الاجتماعات لكي لا يكون المنتدى هو فقط فرصة مؤقتة للقاء، للتعارف، للاحتفاء، ولكن أن يستمر العمل وأن يتم تنزيل برامج على أرض الواقع في كل الدول. هدفها طبعا كله يصب في اتجاه تقارب
التلاقح، وذلك بغية نبذ خطاب العنف والكراهية وإحلال السلم والسلام في العالم. الاجتماعات الموازية التي صارت على الهامش المنتدى، سواء الاجتماع عالي المستوى الخاص بالشركاء حول تفعيل قرار مجلس الأمن 2250 المرتبط بالشباب والسلم والأمن، أو الاجتماعات ما بين اللجنة الفنية لمجلس وزراء الشباب والرياضة واللجنة التوجيهية لمجلس أوروبا لمزيد من التعاون لوضع استراتيجية عمل لأجرأت النداءات أو الإعلانات التي تصدر عن الشباب، عن الملتقيات الشبابية، عن كيفية إعداد دورات تدريبية لتأهيل القيادات الشبابية، عن تعزيز هذا التعاون، عن يعني هناك أشياء جد مهمة صراحة ينتجها الشباب، أفكار، معرفة، تبادل خبرات. إذن أعتقد أن المنتدى يحقق أهدافه. من أقوى أيام الدورة السادسة للمنتدى العربي الأوروبي للشباب هو ذاك الذي قضيناه بجامعة الأخوين بإفران، يوم كان حافلا بالندوات والأنشطة التي تمحورت حول موضوع الكراهية والتطرف العنيف، مع إبراز الجهود المبذولة عربيا وأوروبيا لمكافحة هذه الظاهرة. لابد أن نرجع سويا إلى التحديات التي تواجه شبابنا العربي. إذ أردنا أن نقضي على هذه الآفة علينا في حكوماتنا أن يكون تحديات الشباب العربي أمن قومي. إذ وصلنا لهذه الفكرة لحكوماتنا بأن الفراغ للشاب العربي أمن قومي، أن بطالة الشاب العربي أمن قومي، أن تعليم الشاب العربي أمن قومي، سنصل بإذن الله للقضاء على هذه الآفة من جذورها نهائيا. Bien sûr, le discours de haine est un grand défi auquel nos sociétés en Europe et les sociétés arabes font face. Actuellement, donc, ce forum ambitionne de trouver des solutions innovatives afin que, en tant que citoyens, nous puissions répondre au discours de haine d'une manière effective afin de promouvoir la coexistence et la compréhension mutuelle. أولى حلقات النقاش التي دارت رحاها بجامعة الأخوين تم خلالها تقديم الحملة الشبابية والخاصة بجامعة الدول العربية ومجلس أوروبا المعنونين على التوالي لا لخطاب الكراهية، ثم لا للتطرف، لا للعنف، لا للإرهاب. قدم الحملة العربية المستشار عبد المنعم عطية الشاعري، وهو مدير إدارة الشباب والرياضة بجامعة الدول العربية، فيما عمل روي غوميز عن مجلس أوروبا على تقديم الحملة الأوروبية. أطلقت الحملة في 15/5 في 2015 بجامعة الدول العربية بحضور الأمين العام لجامعة الدول العربية وكل وزراء الشباب والرياضة العرب وكل المهتمين بهذا الجانب. هذه الحملة الهدف متاعها هي توعية شبابنا العربي وإعطاء لإرى مفهوم ديننا الوسطي الذي ينبذ هذا الإرهاب، وأن هذا الإرهاب ليس لديه علاقة بمجتمعاتنا. وهذه الحملة كانت لعام سنة كاملة، عام كامل في كل الدول العربية، في كل المناشط المحلية في الدول العربية والمناشط العربية. أطلقنا الحملة وكانت أدت غرضها. حاولنا تقييم هذا العام الحملة وعرضت على المجلس الوزاري وتم تمديدها عاما جديد إن شاء الله، وتكون في صورة إعلامية أكثر من تكون هي تربوية أو شديدة بإذن الله. La résolution 2250 du Conseil de sécurité des Nations Unies reconnaît enfin le rôle que les jeunes ont à jouer pour la sécurité et la paix. Pour le Conseil de l'Europe, ça, c'est presque une évidence. Donc cette résolution confirme ce que nous savions déjà. Les jeunes sont souvent prisonniers de conflits que les générations précédentes leur ont laissés. Ils peuvent contribuer à la résolution s'ils sont préparés pour cela, s'ils sont soutenus dans ce rôle, et surtout s'ils sont reconnus aussi comme des victimes potentielles de conflits auxquels ils ont souvent ne pas du tout contribué.
Donc, pour le Conseil de l'Europe, il y a un effort d'éducation à faire. في الفترة المسائية من اليوم الخاص بلقاءات جامعة الأخوين كان الجميع على موعد مع ندوة دولية نظمت بشراكة مع صندوق الأمم المتحدة للسكان بالمنطقة العربية تحت عنوان المتوسط ملتقى الحضارات بين إفريقيا الشرق والغرب من أجل جعل السلام والأمن لدى الشباب واقعا. في هذه المداخلة سوف أعتمد على مسح دولي في غاية من الأهمية حول القيم، وعكس قيم الشباب في المنطقة العربية بشكل دقيق في 12 دولة عربية. ويتبين من هذه البيانات أن الشباب عكس ما بعض الأطراف أو بعض الجهات أو بعض الوسائط تقول، أنه شباب يحب السلم، أنه شباب يحب الديمقراطية، أنه شباب مستعد للمشاركة الفعالة في تعزيز فرص السلم والأمن وفرص التنمية فقط، وأنه يفتحوا له المجال. ومن هنا أرى على أنه أهم ممكن بعد أو أخطر بعد في هذه الفترة بالذات، وأهم قرار يجب أن يتخذ هو تفعيل مشاركة الشباب في صياغة القرار. Justement, cette conférence, elle se consacre essentiellement sur la jeunesse comme moteur de coexistence et de tolérance entre les peuples du Sud et du Nord. Maintenant, l'approche de l'EPM, elle place non seulement les jeunes en tant que, c'est-à-dire en tant qu'audience, mais en tant qu'acteurs à part entière au sein de ce dialogue, et surtout à travers la création partagée de la valeur ajoutée, à travers des secteurs bien spécifiques et bien déterminés, que ce soit pour la création de possibilités d'emploi pour les jeunes à travers l'entrepreneuriat, l'incubation d'entreprises, etc. Parce que ça, c'est un élément essentiel à toute prospérité humaine ou culturelle ou sociale. La deuxième, c'est par rapport à la mobilité académique. C'est aussi un vecteur de travail régional sur lequel se concentre énormément l'Union pour la Méditerranée. Et puis tout cela, bien sûr, je peux étaler cela sur l'ensemble des autres secteurs. On en a six secteurs de développement de coopération régionale. Ça ne peut que donner une complémentarité et réduire les différences et le gap entre la rive sud et nord. عود على بدء، فمن إفران رجع الكل إلى فاس حيث جرت الاستعدادات على قدم وساق لصياغة البيان الختامي لأشغال سادس دورات المنتدى، والذي اختار له المنظمون كاسم إعلان فاس. هذا الإعلان تضمن توصيات المشاركين الشباب كنتيجة لما تداولوا بشأنه طيلة أيام المنتدى من قضايا وأفكار تهمهم وتعنى بموضوع مكافحة الكراهية والتطرف العنيف. أهم المضامن التي تطرق إليها إعلان فاس هو يعني تحديد مفهوم مشترك لخطاب الكراهية للتطرف، حتى لا نظل كل واحد له رؤية خاصة، له تصور معين. ثم تقوية قدرات المجتمع المدني، تقوية قدرات القيادات الشبابية، تعزيز الشراكة والتعاون والتشبيك بين المنظمات الشبابية العربية ونظيرتها الأوروبية. ثم هناك اقتراح لتخصيص يوم للاحتفال أو لمناهضة العنف، لمناهضة ضحايا خطاب الكراهية والتطرف. إذن هناك اقتراحات غاية في الأهمية، وضع استراتيجية مشتركة ما بين جامعة الدول العربية ومجلس أوروبا، كذلك دور المملكة المغربية من خلال وزارة الشباب والرياضة كفاعل كمؤثر في القرار السياسي على المستوى العربي، باعتبار أن المغرب هو عضو في مجلس وزراء الشباب والرياضة. إذن عن طريق هذا الباب يمكن أن ندعم كذلك المبادرات الشبابية. ختاما لا يسعنا إلا أن نشكركم على حسن المتابعة والاهتمام. لكم تحيات الطاقم التقني والصحفي للبرنامج، في أمان الله.